يقال أن الأم فقط من تشعر بالجنين، لأنه هناك ما يفعله الجنين ولا تعلمه الأمهات أيضا، فليس الحركة والعنف وتلك الأيادي والأقدام الصغيرة التي تتخبط في جسد الأم هو كل ما يفعله هذا الجنين الصغير، وإنما هناك بعض الأشياء الغريبة التي تحدث في داخل رحم الأم، وهي على النحو التالي: يتذوق الجنين الطعام الذي تأكله الأم، حيث يستطيع التمييز بين الطعام المالح والحلو، بل ويتفاعل مع الطعام المفضل له وينقبض عند تناوله غير المحبب له. وعلى الرغم من إمكانية نوم الأم الحامل في فترة الليل، إلا أن الجنين يستيقظ طوال الليل إلى أن يخرج للعالم، وينام فترات قليلة ويستيقظ ليلا ونهارا. جميع الأجنة لديهم حاسة شم فعالة، فيشمون الروائح الطيبة وينفرون من الروائح الكريهة والبشعة مثل السجائر أو الدخان. كما يستجيب الأطفال بالضحك أو البكاء، فكلما فرحت الأم وسعدت وضحكت يضحك معها الجنين، والعكس في حالات استيائها وبكائها فيبكون مثلها. كما تكتمل العين وتقوم بعملها ويفتح الجنين جفونه ويغمضهم بداية من الشهر السابع أو الثامن. كما يكون الجنين حساس جدا تجاه الإضاءة ويستجيب لها من الشهر الرابع من الحمل. كما يبدأ الجنين في عمر 6 أسابيع في التفكير، فيكون مخه قد اكتمل ويفكر مثلما يفعل الشخص العادي. ومن بداية الشهر الرابع يبدأ الطفل في التبول ويتناول ما يتبوله، لكن تنظف الكلى كل السموم ثم تطردها خارج جسمه. كما ينام الطفل بداية من الأسبوع العاشر، وتكون لديه أحلام مثل الكبار، لكن محتواها بالطبع مجهول. كما يتغذى الجنين ويأخذ الأكسجين اللازم له عن طريق الحبل السري، لكن في الشهور الأخيرة تكتمل الرئة والجهاز التنفسي، ويمكن أن يتنفس الجنين مثل الشخص العادي من حين إلى آخر. كما يقلد طريقة الأم في التنفس. كما يشعر بالألم والتعب والإرهاق وكل ما تعانيه الأم جسديا ونفسيا، حيث أنه بداية من عمر 6 أسابيع يبدأ الجنين في التفاعل. تتكون لديه الحواس التي تمكنه من ملازمة إحساس الأم، فكلما تعبت نفسيا أو جسديا يتأثر بها. وعندما تكتمل حاسة السمع يخاف الجنين من الانقباضات المفاجئة مثل عطاس الأم، ويتفاعل مع الأصوات من حوله خاصة غير المتوقع منها. إن التواصل مع الأم والأب والمحيطين بهم. يسمع الجنين صوت مألوف تحبه الأم يشعر بالسعادة، وعند لمس بطن الأم من شخص محبب يتفاعل ويركل ويحدث حركات لطيفة عند سماع صوت الأب. أما في الشهر الثامن فيقوم الطفل أحيانا عند التعب والرغبة في النوم بالتثاؤب مثل الأشخاص الكبار، وبعدها يدخل في مرحلة من النوم قصيرة جدا.